اجانا هذا الجهاز بوكو اكس 3 ان اف سي، في مشكلة عنا بالصوت وبالكاميرات. شيكنا على ايسية الصوت سليمة، وشيكنا على الكاميرات كمان سليمات ما فيهن شي. فتبين معنا انه في مشكلة بالمعالج، فرح نفك المعالج ونرجع نشبلنه ونركبه من اول جديد، وان شاء الله رح يشتغل معنا الجهاز. هيك فكينا وشبلنا، وهلا رح نركب ان شاء الله ونجرب الجهاز مع بعض. راح نجرب الصوت هلا بعد ما نجي على الكاميرات. هاي الكاميرات عندنا فتحت كمان. إذا تجربتي بدي أطلع تحت كسر.